حبايب قلب ماما الزهقانين عاملين ايه؟ النهارده بقى هنعمل مع بعض مهلبيه قمر الدين، سهله وسريعه وما فيهاش اي افتكاسات. هنجيب نص لفه قمر الدين عليهم 4 كوبايات ميه. هنرفع بقى الميه وقمر الدين على النار لحد ما قمر الدين يدوب تماما. هنجيب كوبايه ميه وننزل بيها ب4 معالق كبار هرميين من النشا، وهندوبهم كويس علشان ما يكلكعش لما ننزل بيهم على قمر الدين. 3 4 كده، عدينا 4 تقريبا 4. نقلب بقى كويس وندوبهم علشان ما يكلكعوش. بعد ما قمر الدين بتاعنا غلى على النار، لو في اي حتت فاضله تحت كده في القاع ما غلتش، هنسيبه منقوع ساعه في الميه المغليه ديت لحد ما يدوب كله، وبعد كده نرجع نكمل المهلبيه بتاعتنا. بعد ما سيبنا بقى قمر الدين يدوب براحته وميبقاش فيه اي تكتلات ولا اي بواقي القمر الدين تحت، هنحط بقى الكوبايه بتاعه الميه بالنشا اللي احنا كنا مدوبينها، وهنقلب كويس وهنرفعهم على النار لحد ما المهلبيه بتاعتنا تجمد. بعد ما تقلت معانا بالشكل الخرافي التحفه ده، هنصبها بقى في كاسات التقديم ونسيبها تبرد، وبعد كده نقدمها. طب يا جماعه، انا بعد ما صبيت المهلبيه في الكاسات بتاعتي افتكرت ان انا نسيت احط سكر. نعمل ايه في الحاله الجميله اللذيذه بتاعتنا دي؟ هنفضي تاني الكاسات بتاعتنا في قلب الحله، ونحط السكر ونحط شويه ميه وندوبهم تاني في قلب النار. شايفين النصاحه والشطاره؟ يلا بينا يلا بينا نكب الكاسات بتاعتنا تاني في قلب الحله ونحط ميه وسكر. وادينا رجعناها تاني على النار بعد ما حطينا الميه والسكر، وبنقلب بقى نقلب لحد ما تدوب وتتماسك مره تانيه. ادي جيل التسعينات يوم ما قرر يعمل حاجه سهله. ما هو مفيش حاجه سهله، مفيش حاجه سهله مع جيل التسعينات، يا رب الصبر. ونرجع نصب تاني في قلب الكاسات. معلش يا جماعه، منتجوا الحته اللي عدت دي اكنها ايه، مفيش حد شافها. هنرجع نصب اهو. الله، المهلبيه جميله ازاي، برافو علينا. وهنا حاولنا ننقذ ما يمكن انقاذه، وحطينا مشمشتين كده مجففتين على الايه، على الوش. مشمشيه مجففه. معلش بقى يا جماعه، عدوها. طب والله حلو، شكلها حلو يعني، ان شاء الله تطلع طعمها كويس يعني باذن الله. يلا سلام.